مطلوب منك تشكل لي الاشكال هذوما، تركبهم في بعضهم كما تشوف هكايا مثلا، فهمتني؟ تكون لي شكل مثلث. اذا كان حليت اللغز هذا في اقل من دقيقة مبروك عليك المليون، واذا كان فت دقيقة كل دقيقة تنقص 200 دينار. فهمت اللعبة؟ اللغز متاع اليوم على المليون من عند ميجا فاست. وشكون بحذانا اليوم باش يحل لنا اللغز هذا تاع اليوم وباش يربح المليون؟ معانا شخصية جميلة جدا فكاهية، بعد راكم تفرجتوا فيه في دنيا أخرى وفي سيت كوم الهربة وغيرهم وغيرهم وغيرهم. معنا اليوم الفنان المسرحي والممثل الكوميدي منير بوغانمي. مرحبا اخي. اهلا. بطري فيهم. لا يا ودي، انت راك باش تحل هذا اللغز راك. يا ودي نحل المليون موجود، يا ودي نحلوا احنا، نحلوا اللغز، نحلوا البقلاوه، نحلوا البيبان. عندنا هنا يا سيدي اللغز نتاعنا اليوم. حاضر منير؟ حاضر حاضر يا سيدي. يلا شنو هي اللغز؟ اللغز نتاعنا اليوم على المليون من عند ميجا فاست. مطلوب منك تشكل لي الاشكال هذوما، تركبهم في بعضهم كما تشوف هكايا مثلا، فهمتني؟ تكون لي شكل مثلث. اذا كان حليت اللغز هذا في اقل من دقيقة مبروك عليك المليون، واذا كان فت دقيقة كل دقيقة تنقص 200 دينار. فهمت اللعبة؟ عندك لهنا اشكال كما تشوف لهنا، ها تعمل هكايا مثلا هكايا، ها المهم تكون لي شكل مثلث تتصرف. واضح؟ واضح. عندك مثلث صح؟ لا بالاشكال الكل، بالكل نعمل الكل، ما تخليش حتى شكل زين. المربع والمثلث والمعين الكل مع بعضهم، تركبهم في بعضهم تعطي هذا مثلث وهذا مثلث. ليه؟ تركبهم في بعضهم الكل تعطينا شكل مثلث.